صباح الخير إذا كان عندكم صباح، ومساء الخير إذا كان عندكم مساء. كيفكم؟ إن شاء الله تكونون بخير. اليوم رح أسوي معاكم ألذ كريم كراميل بطريقة ولا أسهل. أول شي رح أكرمل السكر، رح أحط في مقلاة على النار سكر الكمية اللي انتو تحبونها. أنا تقريبا حطيت ربع كوب، واتركوه على نار هادية إلين يتغير لونه. بعدين راح أحطه في القوالب زي كذا، أو ممكن تحطونه في صينية كبيرة عادي، وراح أحاول أوسعه زي كذا على الأطراف، وراح أتركه إلين يبرد. في ذا الوقت راح أسوي الكريم كراميل. في قدر راح أحط 500 ملي حليب. طبعا راح أحطها أول شي على البارد بدون ما أحطها قبل، يعني ما أحطها على النار. بعدين راح أحط ظرف كريم كراميل، علبة قشطة، و3 ملاعق حليب بودرة. راح أخلطها أول شي بالخلاط اليدوي عشان تتجانس كلها وما يكون فيها أي تكتل. وبعدين راح أحطها على النار تقريبا على نار متوسطة، واجلس أحركها طول الوقت، ما راح تاخذ وقت، يعني 5 دقايق تقريبا. أول ما تبدأ كذا تحسونها تغلي راح تكون جاهزة. بعدين راح أحطها في القوالب زي كذا، وبعدين راح أتركها تبرد بحرارة الغرفة إلين تتماسك عندي شوية. طبعا الكمية كفت هذه الكاسات اللي هي 4 تقريبا. خليتها بعدين في الثلاجة ليلة كاملة، وهنا راح نبدأ نقلبها مع بعض. إذا ما نزل معاكم جربوا كذا تهزون الصحن. شايفين جماله؟ بس ما أحكي لكم قد إيش الشكل يفتح النفس. ممكن تزينونه بأي فواكه أو أي شيء أنتوا تحبونه. أنا حطيت عليه توت، أنتوا ممكن تحطون توت أحمر، أسود، أزرق، كيفكم. القوام ولا غلطة، ما أحكي لكم صراحة. كمان الحلا حقه جدا موزون، يعني إذا أنتوا تحبون إنه الكريم كراميل يكون حالي حطوا شوية سكر عليه. بس صراحة جدا لذيذ، عجبني جدا. لازم يكون إن شاء الله على سفرتكم الرمضانية. القوام والشكل ولا غلطة. جربوه عليكم بألف عافية. اكتبوا لي المنتجات والوصفات اللي حابين أجربها معاكم، ولا تنسوا الاشتراك في قناتي وتفعيل جرس التنبيهات. أشوفكم إن شاء الله في الفيديو الثاني.